عزيزاتي المستمعات، أعزائي المستمعين، أحييكم باسم المركز الفلسطيني لقضايا السلام والديمقراطية عبر أثير إذاعة الجامعة العربية الأمريكية. أهلا بكم. هل فعلا المشكلة إنه الناس ما بدها تشتغل، ولا إنه الشغل بطل يضمن حياة كريمة؟ على كف التعب قصص ناس بيمشوا كل يوم بنفس الطريق، بس طريق مليان تعب، خوف وأمل. عاملات وعمال بيصحوا من قبل الشمس، بيرجعوا من بعد ما تغيب، والراتب يا دوب يكفي. اليوم رح نسمع أصوات من قلب الميدان، أصوات مش دايما مسموعة، لكنها أصوات لازم توصل. والحديث أكثر عن هذا الموضوع وتوضيحه بستضيف معي اليوم السيدة أنعام مساد، والعاملة في مجال الخياطة والزراعة وفي مجال المصانع، والسيد محمد عتيق وهو عامل في مجال الكهرباء. ورح نشوف كيف عانوا وشو عانوا. احنا بنعرف وضع العمال بشكل عام والعاملات، وبنعرف الظروف اللي بتعرضوا فيها. بيطلب سوق العمل من الشباب خبرة مش دايما بيمنحهم اكتسابها. من وجهة نظرك سيدة أنعام، هل العمل أصبح حق ولا امتياز؟ طبعا سألتيني هل العمل حق أم امتياز. نظري من المبدأ ونظريا إنه العمل هو حق للإنسان، إنه يعيش الإنسان في كرامة ووفر متطلبات ومستلزمات عائلته وأسرته. ولكن الواقع اللي بنعيش فيه هو امتياز. إذا كان معك شهادات أو معك خبرة أو كفاءة عالية يمكن يتوفر لك فرص عمل، ولكن إذا ما معك لا شهادة ولا خبرة مش راح تلاقي فرص عمل لك. كمان حتى لو كان معك شهادة أو كفاءة أو خبرة عالية يمكن ما إنه يتوفر لك فرص عمل، بسبب إنه حسب إنه بيكون امتياز علاقاتك الشخصية مع المؤسسات، مع المصانع، مع الشركات أو مع الأصدقاء. لهيك إنه هو عندنا امتياز وليس حقا. يعني هل العلاقات وحدها كافي إنها تعطي امتياز للعمل؟ يمكن إنها يمكن حتى لو ما معك شهادة يمكن تتوظف، لأن علاقاتك مع المؤسسات أو مع الوزراء أو مع أي إنسان يمكن هي اللي بتمنحك فرص العمل. بنعقب على هالموضوع على سيرة أصحاب العمل محمد. أصحاب العمل صاروا بيطلبوا موظفين أو عاملين وعاملات كفؤ، ولا عاملين وعاملات ما بيعترضوا؟ يعني هو صاحب العمل بده كل إشي، بده all in one، بده عامل بيشتغل 24 قدر الإمكان، قد ما بيقدر يشتغل ما يكسرش. بيشتغل 12 ساعة، 13 ساعة، 14 ساعة، 7 ساعات، 9 ساعات. طبعا 7 ساعات متأسف، مستحيل هي. بده عامل ما بأخذش مصاري، ما يسألش، ما يعترضش. بنفس الوقت بده إياه عنده خبرة، بده عامل عنده إذن هو خبرة. يطلب الكفؤ ويطلب إنه لا يعترض حتى لو كان عدد ساعات العمل أكثر من الحد المتفق عليه. بكثير. هم أصلا ما في حد للاتفاق، ما في اتفاق على الوقت، لأنه مش عاجبك الوقت، في غيرك، في بدائل، في بدائل بتشتغل وبترضى وبتسكت لأجل الوضع الاقتصادي اللي احنا موجودين فيه. مضطر الواحد يعيش عيلته، فبضطر يعني يقبل على حاله كل الظروف اللي موجودة. هل هذا الكلام سيدة أنعام بينطبق أيضا على الإناث في المجتمع؟ طبعا انه بينطبق على فيه تميز ما بين الذكر وما بين الانثى. في عندك بعض المؤسسات بتختار الاناث لانها ذات كفاءة عالية وعندها القدرة على تحمل المسؤولية، ولكن يعني بتقبل بأجور بسيطة، لهيك انه بيختاروها. اما في عندك انه مصانع ما بتختار المرأة، ليش؟ لانه بقول لك انها هي بتحتاج قوة بدنية. الذكر يعني من وجهة نظرك هل الأنثى تعمل أكثر براتب أقل؟ تعمل أكثر براتب أقل، لأنها هي بدها وبحاجة لهذا المبلغ المال. يعني بيحاولوا أن يوصلوا أنه الأنثى تكون كفؤ أكثر ولا تعترض أيضا أكثر. ولا تعترض. فهنا إن العمل اللي هي العمل الكفاءة العالية اللي بتحدد طبيعة العمل. خلينا نضل شوي في التمييز في اختيار العاملين والعاملات. محمد، هل في تمييز في اختيار العاملين والعاملات بناء على مثلا المحسوبية والواسطة؟ طبعا أكيد، هذا إشي مفروغ منه، يعني ما في مجال للنقاش. أنت لما بيجي عندك واحد خبرته في الحياة أو خبرته في مهنته إلها سنين وقادر إنه هو أصلا يعني ينشئ شغل أو عمل لحاله، وبتقدر تركن عليه إنه هو يفنش كل إشي، يبلش فيه من الصفر وينهيه لوحده.
ولكن ما في له مجال، ما في له سوق، ما له، مش مستقل في ذاته، وبيجي بيشتغل. تمام. وبتلاقي واحد ثاني تخرج امبارح ما بيعرفش، لسه ما بيعرف خبايا الامور، ولا بيعرف حتى الامور الاساسيه، ما بيعرفها بشكل متقن. هو درسها نظريا او بيعرفها نظريا او شافها، ولكن ما طبقها. ولكن هذا ابن فلان او اشتغل عند فلان او قرابة علنتان، بتلاقيه انه له فرصه موجوده اكثر من اللي عنده الخبره. وهل هذا الشيء بتحس انه بينتهك كرامة العامل اللي بيحب انه يكون عنده فرصة؟ وطبعا اكيد بنتهك كرامه العمال اصلا بشكل عام. الغالبيه العظمى منتهكه كرامتها، لانه اما مش ماخذ لا ايجار لخدمته، ولا لخبرته، ولا حتى لساعات عمله. فيعني حتى لو كان ماخذ بدل ساعات عمل، هو ما ماخذ على خبرته. هاي كلها امور هي لا تقاس في المادي، لا تقاس في المادي. ولكن برضو هاي يعني امور الواحد لما وصل لها، هو دفع تا وصل لها، اجتهد تا وصل لها، اخذ دورات، اخذ دفع عليها، اشتغل، قعد اوقات، ضيع وقته على اساس انه يصل لهذه المواصيل. ما بين الكرامة والعمل، نحن بنعقد هاي الجلسة الحوارية بناء على يوم العمال العالمي اللي كان الشهر الماضي. العمال خاضوا نضالات حول العالم ضد الاستغلال وضد الرأسمالية المتوحشة اللي انتهكت حقوق العمال واستغلتهم، وكان هدفها الرئيسي الربح وفقط الربح. بتحسي سيدة إنعام إنه في استغلال واضح للعمال والعاملات بشكل عام، والعاملات والعاملين، خلينا نقول اللي بيشتغلوا في المصانع وفي مجال البناء بشكل خاص؟ طبعا ان العمال هم مظلومين في بعض المصانع، بتستغل العمال في رواتب متدنية، بتستغلهم في ساعات زيادة بدون راتب. كما انه انت بتسمع انه في كثير صارت اصابات، شلل، تعرض للموت الانسان. فهين انه الشركة او المؤسسة بتأمن علاج ما، هل ولكن هذا الشيء متوفر، إنه توفير علاج أو السلامة والأمان للعامل في سواء المصانع أو الورش البنائية؟ فقط يمكن تأمين علاج نفس الوقت، بس ما بتأمن له حياة كريمة يعيش فيها هو عائلته وأسرته. في عنا ضمان اجتماعي، يمكن هذا الضمان الاجتماعي يوفر له 500 600 شيكل فقط لا غير، بس ما بيأمن له انه يعيش مستلزمات حياته من جامعة، من مصروف مي كهرباء، في كثير التزامات له لعائلته. لهيك انه العامل مظلوم كثير. سيد محمد، في مجال، بما أنك في مجال الكهرباء وأنت كهربائي، يعني هل قياسات أو مقاييس، خلينا نقول الأمن والسلامة متوفرة بيوفروها أصحاب العمل للعمال؟ للاسف لا. يعني على مستوى تامين للعمال، بما انه احنا يعني كنا عمال يوميات، فيش حدا له معاش ثابت. ولكن احنا مستمرين، يعني احنا عمليا موظفين، بنشتغل بشكل يومي. حتى ايام الجمعه، باغلب الجمعه كنا نشتغل فيها. الا انه ما فيش عندك لا تامين صحي. في مجرد انه الواحد صار عنده اصابه عمل خلال الفتره يعني اللي هو بيشتغل فيها، بروح بيعالجه. مثلا تقطب، على سبيل المثال انجرح وتقطب، بقطبه على حسابه وبروحه يومين ثلاث، ممكن انه يحسب له يوميه، وبعديها خلاص. يعني ما باخذ، ما بحس انه فيه له حقوق، ولا بحس له علاج، ولا بحس انه هو مهم اصلا في المجتمع. هل الإجازات المرضية بتعاملوا فيها؟ نهائيا. في سيدة أنعام، يعني كل هاي الأشياء اللي بتحكوا فيها والمخاطر اللي بتحكوا فيها وكمان الجهد المبذول، هذا كله جهد، هل الراتب كافي لإله، ولا إنه بتحسي إنه الجهد اللي بيبذلوه كبير جدا بالنسبة للراتب القليل اللي بيتقاضوه؟ طبعا احنا كثير من المؤسسات والشركات كلياتها هنا بتتبع حسب يعني بتركز على الجهد المبذول من العامل، ما بتركز على المخاطر النفسية والقلق والتوتر اللي هو بقلب المصنع، ما بتركز عليه.
بتركز على الجهد المبذول للعامل، رغم إنه الراتب يكون قليل، يعني ما بتكفي عيلته. فلا شركة ولا مؤسسة ولا أي مقاول بركز على الدعم النفسي للعامل. صار عندهم إنه عنده المهنية مقابل النفسية، ففيش تركيز على الجهد المبذول. وهو ليس الجهد النفسي أيضا فقط، الجهد الجسدي الجسدي يعني الاثنين أكيد مهمين. مهمين. يا ريت إنه الكل إنه يراعي ظروف العمال، ويراعوا يعني القلق التوتر اللي بنعيش فيه، وبعدها يركزوا على الجهد المبذول. بدهم العامل يعطي أكثر ما يأخذ. ما يأخذ بالضبط. ظروف العاملين والعمال، وبالفترة الأخيرة وضع المجتمع من جوع وفقر وبطالة وتراجع اقتصادي واضح بسبب الظروف اللي بمر فيها المجتمع الفلسطيني. محمد، هل بتحس إنه هذا كله سبب لاستغلال العاملات والعمال؟ هسه هو له دور، ولكن الإشي في طبيعة البشر، هو الإشي في طبيعة صاحب العمل. هو الوضع اللي موجود على الجميع. هسه إذا احنا بدي أوجد مبرر لصاحب العمل من ناحية، وبدي ألومه من ناحية ثانية. من الناحية الأولى اللي بدي أوجد له مبرر، هو أصلا ما مش قاعد باخذ حقوقه. هو أصلا على مستوى إنه الخدمة اللي بيقدمها، سواء بالكهرباء سواء بالعمار سواء بأي مجال. فكان في عمال في الداخل المحتل، لما رجعوا هدول العمال بطل في لهم شغل، فصار عندك عمال موجودين أكثر من احتياجات السوق بأضعاف مضاعفة. صار الإشي سويته، يعني القيمة اللي الخدمة اللي بقدمها قيمتها كذا، صرت تاخذيها ب50%، لأنه في ناس بدها تشتغل ما في عندها مصدر دخل نهائيا صفى. فهذا الإشي أثر على صاحب العمل، فأمر طبيعي إنه بده ينزل على العمال. أنت لما بتكون تشتغل مثلا في يومية 100 شيكل ولا ب150 ولا ب70 إلى آخره، مش مهم الرقم. لما أنت بتاخذ هذا الرقم، بتلاقي في واحد نفس كفاءتك، نفس الكفاءة اللي أنت بتقدمها، ولكن مثلا من عمال الداخل أو من العمال الجديدة بيقدر ياخذ إنه نصها. فهو من ناحية صاحب العمل بيقول لك أنا أجيب اثنين بإيجار واحد ولا أخلي واحد. طيب شو اللي بخلي سيدة أنعام العامل نفسه يقبل على نفسه الاستغلال؟ طبعا هو بيكون بحاجة. يعني في عندك مثلا المؤسسة أو الشركة نفسها بتيجي بتحكي للعمال إني أنا هذا الحد الأدنى للأجور، مثلا عندي بدي أعطي 1000 شيكل، أو إنه أنا عندي 8 ساعات. هسا الطرف الثاني بوافق. ليش؟ لأنه هو بحاجة، مضطر. لكن هناك قانون فلسطيني للعمال وهو قانون منصف وجيد جدا. يعني هل القانون وحده كافي؟ طبعا احنا انه وجود قانون في العمل هو جيد جدا، امر كثير ممتاز، بوفر الحد الادنى للاجور. غير هيك انه اذا في مصابين بوفر لهم، متقاعدين بوفر لهم. لكن وجود النقابه امر مهم جدا، لانه ان القانون عندنا عجز مالي كبير كبير جدا، يصعب تطبيقه عندنا. للعجز المالي هذا ما بتطبق. يعني هل النقابات العمالية تقوم بدورها الحقيقي من أجل العمال؟ وجود النقابات العمالية ضروري، لأن هي بتحل النزاعات ما بين العمال. هي يمكن تساعد على الحد الأدنى للأجور، يمكن هي كمان بتوفر فرص عمل. يعني وجود النقابة مهم جدا جدا، مع أكثر من القانون، لأن القانون عجز مالي لا يمكن تطبيقه حاليا. محمد، بحس أنه لا يمكن استثناء القانون. القانون وحده بتشوف انه كافي، ولا النقابات العمالية ضروري تكون موجودة؟ وهل بتقوم في دورها الحقيقي؟ هسا بالنسبة للنقابات العمالية، النقابات العمالية هي أصلا بتشتغل تحت طائل المسؤولية. هي تحت طائل المسؤولية، هي لها محامينها، لها ناسها، بتشتغل ضمن القانون المنصوص عليه في الدستور الفلسطيني. تمام. هي بتكون، أنا حسب وجهة نظري، يعني ممكن حدا يخالفني في الرأي، أما إنه أنا حسب وجهة نظري النقابات الفلسطينية عاملة دورها وزيادة شحطة. ولكن ما بيجي المشرف على النقابة يجي عندي على الورشة يقيم عني مظلومة أنا مش شاكيها. وبعدين يعني غالبية العمال ما بتعرف حقوقها، ما حداش بيعرف حقوقها، ما بيعرف وين النقابة أصلا. إذا سألتي وين نقابة العمال، ممكن غالبية كثير ما تدلك عليها. وهذا بالفعل اللي حابة أحكي معك فيه سيدة أنعام. بتحسي إنه العاملات والعمال بيعرفوا حقوقهم؟ طبعا اللي بيكون قريب من العامل بيعرف حقوقه، أما اللي بيكون بعيد لا.
المهم إنه كيف الشخصية الأقرب للعامل هي بتكون هي فارضة سلطتها على الموظفين أو العمال البسيطين، إنه أنت اشتغلت يلا خذ هاي ومشي. ولكن العامل نفسه هل يعرف حقه؟ ما والعاملة نفسها هل تعرف حقها؟ لا، ما أظن، ما إذن بتعرف حقها، لازم مهضوم حقوقهم. لازم يكون في توعية إرشادية. محمد، العاملات والعمال ولنفرض أنهم يعرفوا حقوقهم الفعلية، هل القانون منصف لهم أو هو منصف لكبار الموظفين وكبار المسؤولين؟ إذا إحنا بدنا نيجي للقانون المنصوص عليه والمتعارف عليه والمعمول به، لا، القانون منصف للعامل ومنصف لصاحب العمل برضه. يعني في لكل عامل، لكل مواطن فلسطيني بغض النظر شو فئته، في له حقوق وعليه واجبات. حقوقه اللي بنص عليها القانون لا، هي منصفة وممتازة. ولكن احنا ما بنشكي، احنا ما بنشكيش. واللي بخلي العامل انه يرضى في هاي الظروف انه او حابب طريق القانون طويل. يعني بتلاقي انه واحد النقابة جايبت له اتعاب، نعطيته اتعاب، حصلت له على سبيل المثال، بدنا نعطي رقم 70,000 شيكل على سبيل المثال، هاي له اتعاب خلال فترة زمنية معينة. بتيجي انت هذول ال70,000 اذا انا بدي اخذهن، بدي انا استمر سنة وثنتين وثلاثة مني انا اوصل لهاي 70,000 اللي هن حقي اصلا. تمام. فاللي بصير كالآتي: بتوقف محامي، بيعمل مع محامي الخصم أو المشغل، بيعمل معه صفقة، ال70 بأخذهن 30 على أساس إنه ينهي يأخذهن. اللي تأخذهن اليوم 30 ولا تأخذهن بعد 4 سنين ولا 3 سنين 70. وبعد يعني حتى بعد 3 سنين 4 سنين أنا بدي أقسط لك إياهم، تأخذهم هسه مبلغ كامل ولا لبعدين تستنى القانون. المشكلة إنه القانون حباله طويلة. هاي المشكلة ما بين مد جزر ما بين محامي المشغل ومحامي النقابي أو محامي العامل. محامي في حقوق النقابي معينة بيتم انتهاكها أكثر من حقوق أخرى؟ في أكثر من إنه الواحد يأخذ تعبه وأتعابه والأوفر تايم تبعه والحد الأدنى من أجره. إذن هي من وجهة نظرك الأجور هي أكثر حق مضطهد؟ طبعا أكيد. سيدة إنعام، الحقوق المضطهدة كثيرة للعمال والعاملات، شو أكثر حق بيتم انتهاكه سواء من أصحاب رؤوس الأموال أو من النقابات أو من الحكومة؟ طبعا هو حق العامل إنه ما بيعطوه حقه الكامل. يعني إنه مثلا إنه أشتغل في هاي المؤسسة، الحق تاعه ما أخذه. يمكن يقولوا له مثلا بدي ساعة زيادة بدنا نعطيك عليها مثلا 10 شيكل، يمكن ما ينطوه إياها، يضحكوا عليه فيها، فهي حقه بيطلع مهضوم يعني ما بأخذ حقه الكافي. في الراتب مثلا، هل في تمييز في الراتب للإناث ما بين الإناث والذكور؟ طبعا إذا هو في تمييز مثلا، بس مثلا إذا في تمييز بين الذكور والإناث، إذا بتكون إحنا في الميدان بشتغل أنا وياه بالكفاءة والقدرة والشهادة يعني أنت مثلا عملتي في مجال الخياطة أو في مصانع معينة بالضبط. كان في اضطهاد من ناحية الراتب؟ يعني ما بيعطوكي راتب ملائم؟ يعني كم كان راتبك مثلا؟ كان يعني كيف بيعطونا مثلا 50 شيكل، بس الذكر بيعطوه حوالي 100 120. بيعطوه أكثر. ليش؟ لأنه هو بيشتغل بنظرهم أكثر، بيشتغل بنظرهم إنه أكثر القوة البدنية تاعته هي، يعني بقول لك إنه هو بعتل. لو كنت في نفس مكان العمل، نفس ظروف العمل، نفس الكفاءة أنت وزميل إلك، ولكنه يتقاضى راتب أعلى من راتبك، شو رح تحسي؟ شو رح تحسي في ظلم؟ شو رح يكون تصرفك؟ طبعا إذا كان في تميز بيني وبين نفس الكفاءة ونفس القدرة ونفس الشهادات والخبرة، وأنا وياه في الميدان، هو يأخذ أكثر مني، لا أنا ساعتها بنسحب وبطلع، بظليش، لأنه حق مهضوم. تعرضتي لموقف مشابه؟ طبعا اتعرضنا في مصانع طبعا جوا في الداخل، انه كان مثلا نفس الكفاءة ونفس القدرة ونفس الشيء، بس انه يعطوا تعيين مثلا الداخل اكثر من تعيين الضفة. السبب هنا بقول لك انه هذا يعني ذكر بيشتغل اكثر من الانثى، ورغم انه يعني نفس الكفاءة، نفس الشغل، نفس الموقع اللي انا اشتغل فيه، فيش اشي زيادة عنه. لو كان السؤال لك يا محمد، تشتغل أنت وزميلة لك في نفس المجال،
الكفاءة نفسها، ظروف العمل نفسها، عدد ساعات العمل نفسه، متشابهين في كل شيء، إلا إنه راتبك أعلى من راتبها وعرفت في الموضوع. شو راح يكون يعني حتحس إنك أنت من حقوقك وهناك مبررات كونك رجل لأنك تأخذ أكثر من زميلتك في العمل، أو إنه بتحس أنك في بيئة عمل غير عادلة؟ هسه أخلاقيا وضميريا لا، أنا بحس إنه في ظلم، لأنه هو بالتالي في عندك إنتاجية، وهي الإنتاجية بما أنها متساوية والخبرة متساوية ووقت العمل متساوي، فلازم حتى الأجر متساوي. إلا إنه أنا ما بقدر أحكي في ظروف مثل هيك، أنا ما بقدر أحكي، لأنه إذا أنا حكيت أصلا يعني ممكن أنا أخسر شغلي. مختصر. إذا هذا نوع أيضا من أسباب الاستغلال، خلينا نقول إنه طبعا أنت ما بتقدر تحكي لما تخسر شغلك، فصاحب العمل يستغل هذا الشيء، أكيد. وهذا الشيء طبعا ينطبق على الذكور والإناث. بالضبط. فالراتب سيدي أنعام، الحد الأدنى للأجور بنعرفه 1880 شيكل. هل كما يشاع إنه الشركات والمؤسسات تعطي أقل من الحد الأدنى للأجور؟ طبعا يعني نسبة قليلة إنها بتعطي، الكل ما هو ملتزم. يعني تبحثي عنا في الضفة يمكن تلاقي 20% من المؤسسات والشركات بيعطوا الحد الأدنى للأجور، ولكن البعض نهائيا ما بنطوا. فهيك أنتم بتقدروا تعملوا على ورش عمل، تروحوا على المؤسسات تكشفوا عليهم، ساعتها ببين عندك في الميدان. يعني برأيك مين مقصر في هذا الموضوع تحديدا؟ رقابة أم حكومة أم العامل نفسه أو العاملة نفسها اللي قبلانين هذا الظرف وهذا العامل الاستغلال؟ نفسها حبيبتي ما بتقدر تحكي، لأنه أنا بحاجة للشيكل اليوم قبل بكرة، ما بقدر أحكي. بدي أحكي أنا بقول تفضلي روحي في بديل إلك، ما بقدر أحكي. بس إنه هنا النقابة إلها دور كبير، القانون له دور كبير، كل يعني المؤسسات الكبيرة هي إلها دور في هذا العامل. العامل معظوم حقه، بده يعيش، بده يعيش بده العامل، يعيش. بده يعيش، بده ياكل. محمد، الحد الأدنى للأجور هل هو كافي ولا رفاهية أقل؟ هو يعني إحنا إذا دوبلنا ممكن يكون الحد الأدنى من الأجور، إذا دوبلنا، لأنه أنت قاعدة في أول شيء عندك تكاليف تشغيلية عالية. يعني أنا على أساس أنزل على شغلي بدي أنزل مواصلات، أو حتى لو عندي سيارة شخصية هاي بدها بنزين، البنزين غالي، المواصلات غالية، المواد الأساسية اللي المواد الأساسية الغذائية الأساسية للعيشة، خلينا نقول أدنى الحياة. بدناش احنا نروح لا على مطعم ولا بدنا نروح، بدنا نعيش عيشة مستورة، مرة بالأسبوع لحمة أو دجاج. هاي الأمور بتوقع أنه ضبل الحد الأدنى من الأجور المنصوص عليه ما يكفي الحد الأدنى. مهم جدا إنه حتى العامل نفسه والعاملة نفسها يكونوا عارفين إنه عندهم حقوق ولازم تتطبق. بصيرة هالموضوع في مبادرة بنفذها المركز الفلسطيني لقضايا السلام والديمقراطية، نفذها في محافظة جنين، اطلعينها عنها سيدة أنعام. طبعا المبادرة الفلسطينية اللي قدمها المركز الفلسطيني لقضايا السلام والديمقراطية هي عملت على توعية وإرشادية لحقوق العمال والعاملين، لحقوقهم، كمان هم حفاظا على حقوقهم طبعا. وكمان وزعوا حافظات حرارية تكون معاهم، ماء يظل طول الوقت مياه باردة، وحتى إذا في كانت قهوة أو شيء تظلها هي ساخنة. فإنه يعني كل الشكر لهم على هذه التوعية والإرشاد اللي هو عملوه لحقوق العاملين والعاملات. كانت هذه المبادرة بالتعاون مع مركز أمنية الشبابي. محمد، شو رأيك بالتعاون بين المركزين من أجل العمال؟ يعني هو مركز أمنية الشبابي مركز شبابي بضم فئة كبيرة من العمال، من الشباب، بوعيهم وبحترمهم. وبنفس الوقت المركز الفلسطيني هم اثنين هدفهم واحد، فتعاونهم كان كثير إيجابي، لأنه هم استهدفوا نفس الفئة وتساعدوا على أساس أنهم ينقلوا الصورة وينشروها قدر الإمكان. في كثير حقوق مضطهدة ومنتهكة سيدة أنعام، في موقف معين لسه علقان في بالك ومش قادرة تنسيه، سواء حصل معك أو مع أحد زميلاتك؟ طبعا إنه أنا يعني مجال العمل اللي كنا نشتغل فيه بغض النظر بأي نوع عمل، كانت إلي زميلة طبعا كانت تشتغل في مشغل، كانت يعني يعطوها، بلشت في تنظيف بحكوا له،
بلشوا يعطوها 25 شيكل. طيب يعني ال 25 شيكل هاي كانوا يعطوها إياها يخلوها تنظف، بعد ما يخلص الدوام يقولوا لها ساعدينا شوية على تنظيف المصنع، تنظيف المشغل. تقعد يعني حوالي ساعة ساعتين. غير هيك إنها هاي الأمور يعني ال 25 شيكل تروح بيهن. طب تروح مواصلات، يعني بدها تدفعهن مواصلات هاي، حتى إنه لما تروح بوقت متأخر بدها تدفعهن طلب. طب وين حقها هاي؟ وين حقها؟ بدها يعني حقها الإنساني والكرامتها. ماشي شغلتوها تنظيف، كمان هيك شغلتوها إنها تنظف لكم المصنع والمشغل. طيب اعطوها مثلا على الساعة، طبعا الساعة مثلا ب5 شيكل، هاي الساعة زيادة لازم تكون ب10. ليش هي ما تاخدش عليهن؟ وما كانت تأخذ على ساعات العمل الزايدة يعني؟ لا ما كانت، وكانوا يخلوها هي تشتغلهن وعلى ال25 شيكل وما تاخذ زيادة وتضلها ساكتة لأنها هي بحاجة. خلينا نقول 25 شيكل يعني شيء لا يذكر، ما بكفي ولا أي شيء، حتى الاحتياجات الأساسية زي ما قلت إذا هي كمان بتروح مواصلات فراتبها راح على المواصلات. بالضبط ما بكفي. بس هي يعني بتقول لك إني أنا يعني إذا ما طلعتش أشتغل أهلي بدهم يقولوا له ليش أنت بتشتغليش قاعدة؟ فعندك هنا الأهل بيضغطوا، والعامل لما يشوف الأهل إنه مودينها غصب عنها يقول لك خلص عادي نعطيناها 10-20 شيكل بتمشي حياتها. فهين وين دور النقابة؟ وين دور يعني القانون؟ ظروف الإنسان أحيانا خاصة الإناث هل ممكن تحكم عليها أنها ترضى بالقليل من أجل العمل فقط؟ بالضبط. ظروف الإنسان إنه الإنسان قاعدة مثلا عند أهلها، يمكن تقول لك أطلع من البيت مشان أشتغل، يعني منه بطلع بفضي عن بالي وشو ما ينطوني ينطوني. بطلت الأنثى بهذا الوقت إنها يعني تحس إنها وين كرامتها، وين أهلها، وين القانون معها، وين النقابات. حتى في يعني في صبايا 14 سنة، طب بتودوهم على مشاغل الخياطة. طب انت وينك يا نقابي هذا وهو الطفل أصلا بعده؟ هذا أيضا يدخل في عمالة الأطفال يعني. ممنوع انه طبعا ممنوع. يعني وينك؟ المصنع ماشي، طب انت يا نقابي روحي زوريهم. هذا الطفل اذا يعني طفل هذا 14 سنة بعده بيلعب، ليش تا يفوت على المصانع يشتغل؟ إنه هنا في الضفة ليش تا يفوت على محلات؟ يعني هذا الاشي ظلم. فهنا لكن هل نقابة العمال هي المسؤولة عن هذا الشيء؟ هي طبعا ما هي بتشتغل النقابة مع القانون، بتعمل ورشات عمل مع القانون، فهي تتفق مع القانون وتهي تزور المحلات المصانع المشاغل، تقوم بدورها على أكمل وجه. مش إني أنا يعني بالسنة مرة بروح والله أزور مصنع. طب ليش؟ أنت بجوز اليوم اللي رحت تزور فيه مصنع وأعطيت صاحب العامل تلفون إني جاي عندك، يمكن يروح كل هذولا العمال 14 سنة. ولكن نقابة العمال سيدة محمد هي أصلا مثل ما بنقول من العمال من هم فيهم يعني. هسه طبعا نقابة العمال هي يعني قدر الإمكان، يعني أنا اللي شايفه في نقابة العمال اللي موجودة، النقابات اللي موجودة غالبية تأمينات الدفتر موجودة عن طريق النقابات، يعني مأمنين العلاج عن طريق النقابات أو مسهلين أو ميسرين الأمور. وظيفة النقابة ولكن الحقوق المنتهكة، الحقوق المنتهكة، يعني هو ما بيشتغل في فرع مباحث. نقابة العمال هي مش فرع مباحث، هي ما بتيجي انت تدور عليكي. انت اذا انت مظلومة في عملك هي ما بتيجي تدور عليكي، انت اشكي مظلمتك. لما انت بتسكتي انت قابلة على حالك انه انت تسكتي تشوف الظلم وتنظلمي وساكتي. شو ذنب النقابة؟ اذا انت رحتي على النقابة قلت لهم انا مظلوم في عملي وفي شغلي وما جابوا لك ايش حقك، هنا الك حق عليهم يعني من وجهة انه انت نظرك تقاضيهم. انا من وجهة نظري نقابة العمال قايمة في دورها في الظروف اللي موجودة، حتى لو يعني في أفضل الموجود، في أفضل الموجود هي. لكن هل دائما يعني إذا شخص شكى عن مظلمة معينة صارت معه هل نقابة العمال تنصفه أو تنصف مثلا كبار الموظفين والمسؤولين؟ لا، هي النقابة بتلاحق قانونيا وقضائيا، زي ما يعني برجع بخرف بقول لك إنه هي بترجع تنصف، بتحاول قدر الإمكان تنصف العامل، لأن هي نقابة للعامل وليست لصاحب العمل. تعرضت من قبل لنوع من أنواع الظلم
والموضوع كان مأثر فيك لليوم متذكره يعني؟ يعني لو بدي أخرف أنا ما بخلصش من هون لبكرة. كثير كثير مظالم بتصير معنا في العمل. يعني في وحدة أجت على بالي بفترة من الفترات، بفترة 2010 2011. كنت أنا بستنى في بنت البكر، وأجانا شغل في محافظة ثانية مع المعلم اللي احنا بنشتغل معه. المحافظة بعيدة نوعا ما، بدها ساعة ساعة ونص كان بالسيارة ما بيننا وبين المحافظة. طبعا هذا شيء مفروغ منه. فصاحب العمل ما كان عنده استعداد انه هو كل يوم يودينا ويروحنا، يأمن لنا الشغل ويروحنا على منازلنا. فاحنا اضطرينا انه احنا نبات في العمل نفسه. يعني احنا كنا نشتغل حتى في دائرة فترتها في مدرسة حكومية، في مدرسة، وكنا نبات في المدرسة نفسها لفترة. طيب وين بدنا نروح؟ يوم اثنين ثلاث؟ لا، الخميس. يعني نقعد اسبوع او تنخلص الاشي اللي احنا طالعين على اساسه اصلا. يعني يضطر العامل في كثير من الأحيان. يعني عمليا احنا اشتغلنا 24 ساعة. فكان يعني اغلب الزملاء اللي كانوا معي كانوا بعد يوميتهم، بعد الأربعة خمسة، بعد الأربعة خمسة خلص يروحوا يتحمموا يقعدوا يأكلوا، ينزلوا على المحافظة الثانية. أنا عندي ظروف ما بقدر. أنا قلت لك يعني في البداية أنا بنتظر في بنت البكر، فيعني كل دقيقة بتفرق معي. فاقترحت على صاحب العمل إنه أنا بدل هذا الوقت، بدل ما أضيعه بالشوارع أو أضيعه نايم، أنا أعطيني ساعة راحة ما بين الأربعة والخمسة، وببلش من الخمسة معك يوم جديد. بعطيك أنا كمان يوم، بشتغل يومين في يوم. أنا بدي أختصر الوقت وأعرض الموضوع على الزملاء اللي بده حابب يشاركني. ما عندي مشكلة، لأنه أنا عامل الوقت. يعني ما بقدر أنا أضلني أسبوع ولا 10 أيام ولا أسبوعين بعيد عن عيلتي وعن داري. فوافق واشتغلت تقريبا 10 أيام على هذا الموال. أبلش من 8 لل4 شفت، أرتاح من 4 لل5، أتحمم أوكل فيهم، أجهز أموري للشفت الثاني. والشفت الثاني كنت أشتغله من الساعة 5 للساعة 1 بالليل. طبعا أنام ما بين الوحدة، بعد الوحدة كنت برضو أوكل وأنام من الوحدة لل8. يعني حتى لا نوم كافي ولا شيء. وبعد ال10 أيام هاي أنا المفروض إنه هذا اليوم هو أساسا يوم ونص، إلا إنه وقت الحساب أخذته نص. يعني كان اللي هو المفروض الأوفر تايم أخذه، وعمليا شغلي الحقيقي مع الأوفر تايم أخذته يوم ونص. وهذا الشيء لما هذا ما أنت هيك اعترضت صارخ. ما اعترضت أو أبديت إنه أنا عندي حق بطالب فيه؟ بقدرش أعترض. ما لجأت لجهة ما قانونية؟ لا ما لجأت ولا بقدر ألجأ. هو بالتالي بيقول لك أنا بعطيك إياه. يعني أنت اشتغلت 10 أيام، اشتغلت بقديش؟ ب1000 1500 خذهن. بس أنا في المقابل أنا بخسر عمل ممكن أشتغل فيه سنة ثنتين ثلاث، أطلع فيه 15 ولا 20 ولا 25 ألف على الوضع. حتى على الظلم هذا ممكن أن بستر بيتي في هذا الوضع. أما إذا أنا اعترضت عشان 1000 ولا 1500 شيكل، أنا ما بقدر أستر بيتي، لأنه أنا ممكن أفقد وظيفتي، ممكن أفقد الشغل اللي أصلا أنا ساتر حالي فيه. يعني يضطر العامل أحيانا لقبول ظروف لا يرضاها ولا يقبلها، بس لأنه مضطر وما في بديل آمن. طبعا هسه الرجل بيختلف عن المرأة. شغل الرجل بيختلف عن شغل المرأة. يعني في الغالبية العظمى المرأة لما بتشتغل هي رفاهية يعني للوقت، غالبية وليس الكل. يعني في نساء أنا بترفع لها القبعات، هي قائمة في بيوت ودرست جامعات، وهذا كثير موجود في مجتمعنا. ولكن المرأة دائما هي الحلقة الضعيفة. المسؤولية بشكل عام بنظر المجتمع وبنظر الشخص وبنظر الدين وبنظر كل شيء بكل الأنظار، الرجل مسؤول والمرأة غير مسؤول طبعا عن العمل وعن جني المال. تمام. وسطر لكن في كثير من الأحيان سيدة أنعام المرأة تكون هي مسؤولة عن بيت، وحتى لو ما كانت مسؤولة أحيانا تعمل لتحقق ذاتها أو لإفادة المجتمع.
طبعا هو مش دائما انه العمل للمرأة مشان هي محتاجة عشان يعني تعيش. أمرار هي بتعبر عن مشاعرها، عن إنها هي بتقدر تطلع وبتروح وبتيجي. فهذا الإشي كثير مليح وممتاز للمرأة، ولكن العاملات اللي هن بيشتغلن وبحاجة للعمل فهن هذا أمر ضروري جدا إنهن يكون يعني الرجل مثل المرأة، ما يصير لا تميز لا بينها ولا بين الرجل، إن هاي مرأة يعني أشياء بسيطة تأخذ، وهذا رجل لأنه صاحب بيت وأسرة إنه يأخذ أكثر. فالمرأة هي نفسها من كون نفسها لما طلعت بتحقق ذاتها لازم يكون لها راتب مثلها مثل الرجل. الحكومة عندنا المؤسسات الخاصة هي طبعا بتنظر لهذا الموضوع، بس الحكومة لا، الحكومة الرجل مثل المرأة، بس الرجل يعني له علاوة إذا متزوج له مرأة بيكون له علاوة أكثر. يعني أنا بدي أعقب، بتاخذونيش على تفضل طبعا. المقاطعة، بدي أعقب على الأخت هون. إحنا يعني لما قلنا المرأة هي بدها تحقق ذاتها، هي تحقق ذاتها، هي أصلا طالعة من بيت زوجها أو من بيت أبوها، أو يعني بشكل عام هي جزء من الكل، هي طبعا جزء وهذا من كل. أحيانا في كثير من الأحيان بيكون على حساب بيتها. إلا إنه سواء الأخو الابن الأبو كلياتهم بيشتغلوا عشان يقيموا الأسرة، هي اشتغلت عشان تحقق ذاتها. تمام، خليني أنا بس أوصل الصورة اللي عشان أوصلها ممتاز. الرجل مجبور إنه يشتغل عشان في بركبته مسؤوليات. بتروح المرأة عشان تحقق ذاتها، هي أصلا يعني شغل ثانوي، هي عايشة، هي مستورة في بيت، قاعدة في بيت سواء عند أبوها عند زوجها، هي يعني مش مسؤولة عن مصروف. بتيجي بتنزل على مكان ممكن إنه يكون وظيفة لشاب، فبتقول لك أنا نازل رفاهية، أنا بدي أفضي وقت، أنا عندي وقت فراغ زيادة عن اللزوم، ولكن هذا ليس بدي أفضيه. قاعدة هو دائما. مش قاعدة، ولكن على أساسه يعني أخذ كثير أشياء على أساس، على هذا الأساس بتروح هاي اللي نزلت عشان تحقق ذاتها وتستقل في مصروفها، فبتنزل بترضى مثلا في 1200 شيكل شهرية، مع إنه هي عارفة إنه الحق حقها 1880. تمام. بيجي شاب بده يقعد مكانها، بقدم لنفس الوظيفة. طب الشاب أقل من 1800 1500 2000 شيكل ما بتوفي معاه، ما بتزبطش معاه. صار في بديل، يعني هنا اللي صار في بديل، هي وافقت لأنه هي نازلة رفاهية، هي نازلة تحقق ذاتها، هي نازلة كشغل ثانوي مش شغل أساسي، ما في عليها مسؤولية. هذا الإشي خلى إنه الأجور أصلا تتدنى، يعني ساعد على تدني الأجور. فيعني بده الكل يبقى عنده وعي، حتى لو إنه الإشي رفاهية، أنا لازم أعطي قيمة لوقتي. لكن في كثير من الإناث وسيدات المجتمع هم مسؤولين عن عائلة ومسؤولين عن بيت، يعني ما هو لأجلها بتحس إنه هل هذا هو الشيء الوحيد اللي بيتم تقييم العمل على أساسه، ولا الكفاءة نفسها؟ يعني في كثير من الأحيان كفاءة المرأة بتكون أعلى من كفاءة الرجل بنفس الوظيفة أو بنفس الشغل، ولكن الراتب للمرأة أو السيدة أقل. هسا هو لو إنه من البداية القانون ما فيش فيه زلمة ومرأة، القانون ما في زلمة ومرأة، القانون سواسي على الجميع، حق المرأة زي حق الزلمة بالضبط، ما فيش فروق بالقانون ما بين الزلمة والمرأة. الفروق هو أوجدها الزلمة والمرأة. لما بتنزل المرأة بترضى في القليل، لما تيجي واحدة عشان رفاهية وعشان تحقق ذاتها وعشان تستقل في مصروفها، أو عشان تشتري، تاخذنيش يعني بدها تشتري تلفون آيفون برو ماكس، أبوها ما حلمش يحمله. تمام، ما حلم، ما فكرش أصلا يشتريه، بينه وبين حاله ما فكر إنه يشتريه. هي بدها تشتري هذا، حطته حلم، حطته هدف، بدها تشتري شهر 2 ما بتفرقش معها، هي أمورها الأساسية جاهزة، الأمور الثانوية بدها تشتري كمالية. فهي نزلت شو سوت؟ اشتغلت بأجر متدني. بتيجي وحدة ربة منزل، قائمة على منزل، أم أيتام، مطلقة، بغض النظر شو المسمى، بدها تشتغل، بدها تقوم بعيلة. طب العمل اللي بدها تقوم به نفس اللي بدها تقوم فيه اللي عندها العمل الثانوي، مزبوط. فهنا لما بدهم يجي هذول التنتين، أنا كصاحب عمل ما بيهمني، مش جاي هون أعمل أنا علاقات اجتماعية
ولا بيهمني مين المرة ولا شو بدها تسوي بعد ما تروح من عندي. بيهمني أنا وهي بالشغل تأدي الشغل اللي أنا طالبه منها. ماشي. فلما بيجيكي جهتين بدهم يقدموا لك نفس الخدمة ونفس العمل، واحد ب 1200 وواحد ال 1500 ولا 2000 شيكل ما بكفي إنه شنو بتاخذي؟ لكن هل هناك في توصيات معينة للحد من هذا الشيء اللي بيحكي عنه محمد، إنه يكون صوت العاملات والعاملين أعلى بأن يرفضوا هذا الشيء؟ مين بتحسي المسؤول الأول؟ ولو أمامك شخص قادر على التغيير، شو الرسالة اللي بتحبي توجهي له إياها والتوصيات؟ والله أنا بحب طبعا توصياتي كمان للعاملات ما يضلن ساكتات، إن هن اللي أجورهن متدنية هن يرفعن التوصيات. حتى مثلا نتيجة برفع توصياتي للنقابة، لقانون العمل، للمؤسسات، لكل إشي بدعم العمال. ولكن إني أنا بدي أجي أنا النقابة بدي أجي أحكي للعاملة يمكن تخبي علي قديش هي بتاخذ. فأنا برفع توصياتي كمان وصوتي عالي مع العمال والعاملات، بغض النظر مهما كانت طبيعة العمل يرفعن صوتهن ويتجهن لو إنهن وين على أي مقر يرفعن من رواتبهن الحد الأدنى للأجور حتى ما بكفي احتياجاتهن. فالكل يرفع صوته، خلي الحكومة، النقابات، خلي رؤوس الأموال، الشركات، الكل يشعر بالعمال مظلومين لدرجة الكل. توصيات هل هناك توصيات سيدة محمد، شكرا لك سيدة أنعام، هل هناك توصيات معينة للعاملات والعمال أو لأصحاب رؤوس الأموال أو للحكومة ولا النقابات؟ هسا احنا إذا بدنا الحكومة يعني بالوضع الحالي هي أصلا رواتب موظفينها ما مش قادرة تأمنه، فبدنا نستبعد الحكومة بموضوع العمال. بنيجي للنقابات، برضو النقابات هي أصلا بتعتمد على العمال نفسهم وعلى خلينا نقول على أشياء رمزية. يعني هي بتأخذ انتساب، عضوية إلى آخره، رموز يعني مبالغ رمزية، مش هالمبالغ الطائلة وهي قائمة عليها. التوصية الوحيدة اللي أنا بقدر أقولها إنه العمال نفسهم يحطوا إيدهم بإيد بعض وما يقبلوا الظلم. اللي ما بيقبل الظلم لو اجتمعوا، يجي واحد صاحب عمل ماشي، لو أجى عنده 50 عامل قدم له وظيفة وأجى 50 عامل على هالوظيفة ولا واحد قبل إنه ينزل عليها ب 1200 ولا ب 1500، ولا واحد قبل ينزل عليها أقل من الحد الأدنى للأجور، راح يضطر إنه ينزله بالحد الأدنى للأجور. ولكن لما العامل نفسه بيجي بيقول لك لا أنا بدي أشتغل، مشكل كان بغيري وما بيهمني غيري، بيهمني أنا أستر بيتي وفقط، أنهى هون، بده يضل هذا الوضع مستمر لو شو ما كانت الحلول من نقابة، من رؤساء، من أصحاب مؤسسات، من أصحاب شركات، من رؤوس أموال، من حكومة، من نقابة. راح يضل الوضع على ما هو عليه، لأنه هو العامل نفسه قابل هذا الإشي على حاله. طبعا وهذا الشيء فأنا بقول للعامل إنه احكي وما تقبل الظلم لحالك. ربنا برزق الطير وبرزق السمكة في بطن البحر. فيعني أشكرك سيدة أنعام، أشكرك سيدة محمد. طبعا نحن بحاجة دائما لهاي الأصوات العالية اللي بتقدر تعبر واللي بتقدر تكون صريحة وواضحة وحقيقية لهذا الحد. أشكركم على وقتكم وممتنة جدا. كرامة العامل أكيد طبعا من كرامة المجتمع الفلسطيني، وهم أصلا عماد وعمود المجتمع ونهضته. أشكركم على وقتكم وممتنة جدا. شكرا لك حبيبتي، الله يسعدك. كلنا بنحب نحكي عن الكرامة، بس كيف بدنا نحكي عن الكرامة وفي عاملات وعمال لليوم مضطرين يقبلوا بشروط ما بيرضوا فيها بس لأنه ما في بديل آمن ومنصف. الكرامة مش كلمة بنحب نرددها، الكرامة هي حق أساسي لازم يتجسد في شروط عمل عادلة، في أجر منصف، في احترام إنساني. لأنه الكرامة الحقيقية ما بتتحقق إلا لما العامل والعامل يقدروا يقولوا نعم بشروط بنرضى فيها، شروط بتحترم إنسانيتنا.